أهلا وسهلا بكم معنا في هذا العدد الجديد من برنامج هذه حياتي. هذه حياتي وفي موسمها الرابع تستضيف لكم كل من ال magicien عماد شرعير، أهلا وسهلا بك، وأمين الشيطانة، مرحبا بك خويا، الشابة دليلة. الله يسلمك. مرحبا بك دليلة. الله يسلمك خويا، ميرسي. دليلة وأمين كانوا من الأوائل اللي ظهرتوا معنا في البرنامج. نعم. أنا حاب نحكي معكم على التجربة تاعكم من خلال أول ظهور لكم في أولى حلقات البرنامج. Bon، ال passage تاعنا تاع هذه حياتي ما كتبش عليك جاب positif et négatif. كاين اللي الناس تقبلت حياتي ونقول لهم je les remercie infiniment parce que خلاوني ندخل ديارهم، وكاين اللي انتقدوا هاد كيما نقولوا علاش هضرت كاع la vérité. انا la vérité je voulais زعما jusqu'au pif، parce que علاه ما تهدرش حياتك الاولى كاع كي كانت وكي ما كانتش. Déjà الاولى le quartier تاعك، سمحوا لي، le quartier تاعك populaire، c'est هو ال repère تاعك، ما تبقاش تكذب على الناس. وهذه هي حياتي وانا بغيت نقولها. ما كاش حاجة ندمتوا عليها هدرتوها وندمتوا عليها في البرنامج؟ Pas du tout، contraire. ما تبقاش تندم على حاجة تاع الصح هدرتها. تاع c'est vrai، الصح يجرح ويضر، mais انا ماذا بيا الناس تعرف الصح. انا كي بديت voilà، وكي راهي زايدة تزيد تكمل وتزايده رايحة، والحمد لله. واش من الحاجة اللي كنتوا حابين تحكيوها وكي تفرجتوا البرنامج قلتوا لو كان لا حكيناها؟ Je pense pas، كنا on a dévoilé tout pour notre public، حكينا كلش. La plupart تاع الناس عجبتهم، كاين غير بغاو زياده. كاين اللي بغاو على دليله ما وراش دارهم، على انت ما وريش داركم، على les enfants تاع دليله الوالا، وحنا شتاه كنا في وقت ضيق بالك تعقل. دوك انتم تجاوبوهم علاش ما وريتوش هذه الامور؟ هذه انت تجاوبهم parce que كنا في وقت ضيق بالك تعقل، تورنينا في 2 jours. وكانت انا déjà داك le moment كنت نافسه. كنت enceinte بملاك. عماد، انت شفت الحلقة تاعهم؟ شفت، هضرت بجرأه، شجاعه. انا نقول نهنيك الشجاعة هذيك، خاطر اي واحد ما عندوش الشجاعة باش يقول هذوك الحقائق، هي قالت تم، يعطيك الصحة. عماد هو ثاني كان فات معايا في هذه حياتي، ما على بالش انتم لا شفتوها ولا لا. شفت quelques repères bien sûr. شفت تاعهم. عماد عنده، عماد المرور تاعك في هذه حياتي زاد لك. انا العاب هذه حياتي بينت باللي la magie اللي نديروها احنا، العاب الخفة، ماشي شعوذه. انا كاين اللي يجي يسقسيني انت عندك اولادك، متزوج، عندك امك، يسقسيني حاسبيني نجن ولا مانيش عارف، كل واحد كيفاه. وانا شفتك مع le nid familial تاعك. ايوا. شفتك مع المدام. طيرت لهم نبيل تاع الصون، بالك تعرفوه، طيرت لهم في السماء، طيرت لهم في الهواء. هي كلش physique، كلش. Par exemple هذا تاي شوف. عندنا تاي، دوق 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 خير، ندوق انا. ذوق هذه. ذوق صعيب باش تكونفيرمي برك. هكذا. تسمى هذه اللعبة اللي بزاف يسقسيوني عليها بزاف. يعطيك الصحة. تشوف تاي، تبع معايا مليح. درك انا راح نقول له ارجع قهوه، يرجع قهوه. لا ما نشربهاش قهوتك، خليها. الله كثر خيرك، كثر خيرك، كثر خيرك. هذوك تشوف la magie، هذوك هذا يدير في الالعاب هذه، انتم تامنوا به ما تامنوش بهذه الالعاب اللي يدير فيها كيما مثلوا عيمان؟ C'est un autre monde la magie. انت كيفاش تشوفيها بينك وبين روحك، كيفاش تشوفيها؟ هاي يقولوا علينا ونامنوهم. يقولوا علينا ونامنوهم. درك انا شوف راح ندير لك واحد اللعبة والله غير. Non par كيما قال لك، avec tous mes respects، نحب نشوف كيما هكا parce que على بالك حنايا هاد l'emploi تاع la magie ما عندناش بزاف في l'Algérie كاع، ما كانش. شحال كاين؟ ديتونا كاع الدراهم حنا ملي كنا نقرو، انتوما السحاره واللي يعاونه السحار، معلمه تقول لك جيب 1000 تاع السحار و100 دورو تاع اللي يعاونه، كاع العام وحنا. راح نهديك من هذه حياتي، درت ابحاث بين علم النفس و la magie. انا درك كي نشوف هكذا في دليله نقدر نقول لك واش راه يتفكر، par exemple نشوف في امين خويا نقدر نقول لك واش راه يفكر. انا درك راح نوض، رقدت البارح ولا ما رقدتش؟ ها؟ البارح رقدت؟ Bien sûr رقدت. انا راح نقول لك واش نام البارح الا كان حكيت. لا لا، ما تحكيلناش. لا لا، انا اللي كان لقيتها danger ما نقولهاش واش نام. Normal، فاهمه انا وياه، معليش قدام الناس معليش. درك راح نجربها مع خويا امين، تبعوا معايا مليح. درك راح نحاول ندرس خويا امين منا برك انا شوية. غير انا. لا غير. خليني نشوف. Hypnotise، c'est ça؟ L'hypnose non. L'hypnose. Non، خاطي l'hypnose، انا راح نقرا الافكار برك. صح. بلا ما عادي. شوية شوية. تبع تعرف l'hypnose؟ تعرف كلش. تبع معايا مليح، شوف ركز مع صباعي هنا. واه. شوف مع مليح، سقم راسك هكذا normal، شوف مع صباعي bien. ركز معاه مليح خويا امين، وكان تبدا تاهي normal هي تغمض عينيك. هذه caméra cachée اسمها بسيكونو. بسيكونو خلي معنا وخلاص. هذا شنو دوك راح نهزو. هيا الحديدية ما تخافيش عليه مضمون. اللي هو كان عندها pressentiment. لا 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 تخافيش. قال لك قال لي هذه caméra cachée. هيا l'équipe هيا وصلنا. فريني راوف. c'est bon c'est bon. هيا هزو زرب زرب زرب، ما بقالناش الوقت. C'est une ancienne boîte. واه. أمين شيطانة تحسب حتى ل 40 وتنوض. أمين شيطانة تحسب حتى ل 40 وتنوض. ال passage تاعنا على les enfants تاع دليله الوالا جا positif négatif. ارجع قهوة. استغفر الله فرح، استغفر الله، الله يحفظ يستر الدنيا خلاص. الله يحفظ يستر. سبحان الله. أو سبحان الله وبحمده. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما نخرجوش عاطش من نخرج. عاود غير ردنا وصاي. استغفر الله. خلي بالك جاية، خلي بالك جاية. ماشي. استغفر الله. تحش ما تفتحش. كاميرا كاميرا. اش كاين هنايا؟ كان هنا يدز في الباب. يردونا. ما فهمت والو. هشام جا. ما فهمت والو كيفاش جيت لهنا. دراري في بيسي خاوية. لا لا justement قلت غير ما كاش كلاب وكاع وصاي. حاجة اخرى قول انا سلكناها. قلت لي في الطريق. انا كان على بالي وقلت لك بلي caméra cachée، ومن بعد ما من شفت اللوحة هذه حياتي وكاع ثم قريت لامان راني في اللوحة من كتب هذه حياتي، خاطر كنت نقرا extra ça y est قريت لامان باللي هذه حياتي. على بالك فاش جبناك في l'ascenseur، جبناك في fourgon. ما فهمت والو، هذاك لقيت منا cavale منها حشيش كي نهرب ما كانش زعما. لا انا قلت حاول. درت هكا شدات لي كاظمه. بان لك كي رقتني هذه هي الخدمه، كي رقتني psychiquement. وما ندير ثقة في تا واحد، هذا هو ال problème، ما نرقد في تا واحد، زعما غير يكون لك هذا درت فيك الثقة 2 دقائق. ترقد normal، رقدناك. هذه ال caméra cachée اسمها psychonome، احنا سميناها psychonome، تسمى رقدناك psychiquement. بلاتي dans l'hypnose. l'hypnose. امين. كلمة للجمهور اللي يشاهدكم في رمضان ان شاء الله. نقول لهم رمضان صحة فطوركم، يدخل عليكم بالصحة والهنا، وما تديوش les magiciens، شدوا جيوبكم بالك. صحة حيولتكم شريبتكم bien sûr nationale internationale. واش نقول لك، caméra cachée حكمتنا. كي درتو شفتوني. دوك تشوفها من بعد كي تفرجها انت تحير على بالك صاحبي.